هلو حبايبي الحلوين grade 6. اليوم عندنا هاي الباسج، هاي القطعة بكتاب النشاط page 39 صفحة 39. اوكي، هاي الباسج، هاي القطعة هي عبارة عن advice for coughs and colds، يعني نصائح من أجل السعال ونزلات البرد. إذن بهاي الباسج، بهاي القطعة راح نتعرف على شوية شنو advice، نصيحة عن منو؟ عن الكفس، السعال يعني قحة، and colds ونزلات البرد. أوكي، يلا تعالوا نبدأ بهاي القطعة. بالمناسبة هاي القطعة ترجموها وياي، وبعوا هاي المسطرة انتو هنا لازم تختارون وتحطون الكلمات الصحيحة وين؟ بهاي الفراغات. لكن اني اختصارا للوقت شنو حليت لكم اياها، فاللي عليكم شنو ترجمون وتحفظون الكلمات الجديدة وتعرفون شلون تقرون هاي القطعة بشكل مضبوط. واضح يا حلوين؟ يلا let's start، خلونا نبدأ. عندنا أول نصيحة راح تكون من China، من الصين. يقول في China الصين people الناس often عادة use يستخدمون ginger root يعني جذور الزنجبيل، ginger يعني الزنجبيل، to help ليساعد، stop إيقاف، colds نزلات البرد. إذن in China في الصين الناس يستخدمون الجينجر روت يعني جذور الزنجبيل على مود تساعدهم يوقفون نزلات البرد. in China في الصين people الناس often عادة use يستخدمون ginger root جذور الزنجبيل to help لتساعد stop بإيقاف colds نزلات البرد. ginger الزنجبيل is هو an old medicine دواء قديم، medicine يعني دواء، وأتذكر أني ذكرت لكم هاي المعلومة من سوينا بث مباشر. أوكي، used استخدم for لي more than أكثر من 2000 years 2000 سنة. إذن هذا الجنجر الزنجبيل هو دواء قديم استخدموه لأكثر من 2000 سنة. أوكي، ginger الزنجبيل is هو an old medicine دواء قديم used استخدم for more than 2000 years لأكثر من 2000 سنة. if إذا you أنت have a cold مصاب بالبرد try جرب ginger tea شاي الزنجبيل. you أنت كان تستطيع add إضافة lemon الليمون or أو orange البرتقال. إذن لا سامح الله إذا عندك cold نزلة برد شو راح تسوي؟ اشرب ginger tea شاي الزنجبيل، وممكن إنه نضيف ويا الليمون أو منو الأورنج البرتقال. if إذا you أنت have a cold مصاب بنزلة برد try جرب ginger tea شاي الزنجبيل. you أنت كان تستطيع add إضافة lemon الليمون or أو orange البرتقال. إذن هاي كانت الادفايس، النصيحة من منو؟
من China من الصين. نجي على second advice النصيحة الثانية هاي من Japan من اليابان. في Japan اليابان people الناس يضيفون onion بصل to إلى hot water ماء ساخن with مع ginger الزنجبيل and honey العسل. في Japan اليابان people الناس يضيفون onion البصل to hot water لماء ساخن with مع ginger and honey الزنجبيل والعسل. The onions البصل will سوف help يساعد clear تنقية your nose أنفك. إذن البصل راح يخلي شنو أنف مالتك ينقي الأنف مالتك. بالمناسبة الأونيون هو عبارة عن moving pharmacy يعني صيدلية متحركة. okay and the honey العسل helps يساعد your sore throat حنجرتك الملتهبة. إذن الأونيون راح ينقي الأنف مالتك، أما الهاني العسل فراح يساعد التهاب الحنجرة إذا عندك. okay the onions البصل will سوف help يساعد clear تنقية your nose أنفك and the honey العسل helps يساعد your sore throat حنجرتك الملتهبة. hot tea الشاي الساخن with مع honey عسل and lemon الليمون is هو a favorite drink شراب مفضل for لي colds نزلات البرد في many countries بلدان عديدة. إذا الشاي الحار ونحط وياه ليمون وشوية عسل هو أحسن شراب لنزلات البرد، وهواية دول تفضل هذا الشراب. okay hot tea شاي الساخن with honey مع العسل and lemon والليمون is a favorite drink هو شراب مفضل for colds لنزلات البرد in many countries في بلدان عديدة. في Spain إسبانيا many people ناس عديدين also كذلك يضيفون garlic ثوم to stop لإيقاف the cough السعال. إذن بإسبانيا الناس يحطون garlic ثوم. ليش؟ لأن الثوم يساعد على إيقاف السعال يعني يوقف القحة. in Spain في إسبانيا many people ناس كثيرين also كذلك يضيفون garlic ثوم to stop لإيقاف the cough السعال. إذن هاي كانت third advice النصيحة الثالثة اللي كانت من وين؟ yes من سبين من إسبانيا. هسه نجي على fourth advice على النصيحة الرابعة اللي هي من Russia من روسيا.
يقول in Russia في روسيا some people بعض الناس make يصنعون a hot drink شراب ساخن with مع egg بيض and honey وعسل mixed مخلوط with مع butter زبد and milk وحليب. إذن in Russia في روسيا عندهم فد خلطة خاصة بنزلات البرد اللي تكون هي hot drink شراب حار ويا شنو؟ ويا egg ويا البيض، بالأحرى هو ويا صفار البيض، أوكي؟ وياها عسل وباتر اللي هي زبدة وميلك وحليب، أوكي؟ هي يسموها هاي الجوجل موجل وهي كلش تشبه الكاستر، أوكي؟ in Russia في روسيا some people بعض الناس make يصنعون a hot drink شراب ساخن with مع egg بيض and honey وعسل mixed مخلوط with butter and milk مع زبد وحليب. This is هذه good for coughs جيدة من أجل السعال. أوكي إذن هاي الخلطة هي جيدة لمن؟ للكافس للسعال. This is good for coughs إنها جيدة من أجل السعال. Drink it اشربها before قبل you go to bed ذهابك للفراش. okay and و you أنت will سوف feel تشعر better أفضل in the morning في الصباح. drink it اشربها before قبل you go to bed ذهابك للفراش and و you أنت will سوف feel تشعر better أفضل in the morning في الصباح. إذن هذا الخلطة من راح تشربها قبل ما تروح للفراش، يعني قبل ما تروح للنوم راح تقعد الصبح وتشوف نفسك أفضل. أوكي نجي على new words الكلمات الجديدة. advice يعني نصيحة. advice يعني نصيحة. ginger يعني زنجبيل. ginger يعني زنجبيل. root يعني جذر. root يعني جذر. medicine يعني دواء. medicine يعني دواء. try يعني حاول أو جرب، وهنا اجت بما معنى جرب. try يعني جرب. add يعني تضيف. add يعني تضيف. lemon يعني ليمون. lemon يعني ليمون. onion يعني بصل. onion يعني بصل. clear يعني ينظف أو ينقي، وهنا اجت بما معنى ينقي. clear
clear يعني ينقي. Spain يعني إسبانيا. Spain يعني إسبانيا. garlic يعني ثوم. garlic يعني ثوم. butter يعني زبدة. butter يعني زبدة. better يعني أفضل. better يعني أفضل. حاولوا إنه تفرقون ما بين butter يعني زبدة وما بين better يعني أفضل. واضح يا حلوين؟ again أعيد مرة أخرى. advice نصيحة. ginger زنجبيل. root جذر. medicine دواء. try جرب. add تضيف. lemon ليمون. onion بصل. clear ينقي. Spain إسبانيا. garlic ثوم. butter زبدة. better أفضل. لهنا انتهى درسنا يا حلوين. اقروا الباسج، هاي القطعة اقروها كل الزين، وحفظوا النيو ووردز الكلمات الجديدة. وأيضا نحاول نشوف فد يوم من الأيام ونسوي لايف وتقروا لي هاي القطعة. واضح يا حلوين؟ Stay safe and see you soon.